عطاونا سلكنا l'arrêté كلش مفري. كنا احنا رحلوا العام اللي فات le 4 juillet، كان رحلنا شاف دايرة السابق. حاليا جا الشاف دايرة هذا ما يربطنا في حوايج هما خاطينا. حنا نحوسوا على دارنا، داري انا هاي واحد راهي واجدة، الناس ساكنين. انا نديك بالبيان، انا ما نديش بالكذب، انا بالبيان كاين. احنا عندنا 10 شهور وحنا مسلكين، بصح ما بان حتى خبر. كل ما نروحوا ياجلوا لنا، قالوا لنا لموا قشكم لمينا، قالوا لنا اقعدوا استناو وسنينا، دوكا نحينا الزنقل نروحوا ما يستقبلوناش، الشاف دايرة ما يستقبلنا. اللي في الوالي يقولوا لنا تاع الدايرة، وتاع الدايرة يقولوا لنا روحوا نرجعوا للوالي، وتاع الوالي يقولوا لنا l'OPG. كل سمانه احنا عندنا فيلم، احنا مده 10 شهور هذا يكذب في هذا ال bloc تاعنا واجد.